ليندا. نعم. شنو نعملوا؟ قرار عندك تو، الكرة عندك. شنو نعملوا؟ باش نقابل امي بالطبيعه ونروح بحذاها ونوريها صغاري وتحملهم وتبوسهم كيما تحب وتشبع بهم. ما نجمش نمنحها من حاجه، انا امهم ما نجمش نمنحها خاطر هذا حقها هي. هذا حقها، اوكي. هي امي وامهم. بنتك الصغيرة ويني؟ هاي في الجمهور. ما نحبش توري وجهي. هي اقعدي حاج. لحظة. هي الفتاة الجميلة، أنا هي بنت. توري. وري روحك. اقف. هاني تكلمي. اقفي. يجي السمحة يجي. سلمى لعمك جعفور. سلمى لعمك جعفور. يا بابا على السمحة. اسمعي لا اقعد. سامحني، أنت شيء امتياز هذيك. بابا يا بابا. عايشك. قداش عمرك بنتي؟ 19. 20. كبر في روحك، كبر في روحك بالصيف. يا سمحة اسمعيني يا سمحة، عندك شهادات امتياز، أمك بكري تحكي عليك قالت بنتي تعيش وحدها ونخاف من المجتمع ومن كذا، واحنا الكل خفنا قلنا أي وكذا، ولكن كي شفتك يا ندى شكلا حتى مضمونا نفهم أنا في المضمون، أنت ما تخافش عليك. عايشك. والله باك يا بابا تاخذ لنا الباك، نحبك تجيب معدل ممتاز كيما عمك جعفر. هذا الباك نتاعو ايش بيه؟ نحبك تجيب معدل، لا سكيت عاد الاولاد، هي ما تعرفنيش على الاقل خلينا نزرفوا معك. نحبك تجيب معدل يا سيدي، مش مع عمك جعفر، تجيب معدل ممتاز في البكالوريا وتنجح في البكالوريا ونوعدك قدام امك والمجتمع المدني الكل، لو كان خديت الباك أسرة تصفي قلبك نعملوا لك حفله فهمني، ولاو ربوخ في اي مكان، مش في اي مكان، في ايه ربوخ نعملوا ربوخ وكو يعني يس على روح شي يعيش فهمني ولا خاطر شكلا مش في ايه، فهمتني ولا فهمتيني؟ نعملوا حفله تاع اني بمولاك اني بمولاك ونفرحوا لك بالميمه هذه تزغرت والله كيما تشوف صغيراتك ان شاء الله فرحانين تفرح بهم ان شاء الله. نعملوا عشاء بنين اوكي؟ باهي لا ما تقولهاش بون شانس، لا خلي الطفله تنجح ربي يجيبها في الصواب. قداش عندك ماريت اختك؟ 7 سنين 6 سنين حاجه هكا. 7 سنين 5 سنين معناها كيما امي 5 سنين أربعة اقل عاد بالك 5 سنين اللي نحس فيهم برشا. ها؟ انا نحس فيهم برشا. تحس فيهم برشا 5 سنين حكايه فارغه ما شفتش اختها. انت وين تسكن؟ سيدي حسين. سيدي حسين لهنا، اختك بعيده 150 كيلومتر معناتها. باهي هاي سيدي هاي نلموا العيله توا نتلموا يتلم الشمل بالطبيعه. اما لحظه بالله تفضل نحب معناها باش ما نظهرش انا غالطه في الاخر، نعرف اللي انا غالطه راما مش معناها مانيش ناكل الحاجه هذه، اما جست باش نوضح حاجه بركه توضيح للشوي معناها ال4 سنين هذوما راهو مش بإرادتي وفما حاجات معناها نحب شويه بركه معناها نحبش ندخل في تفاصيل، نحب نوضح حاجات. نعرفش حكيت لكم امي كيفاش عرستوا الا كيفاش اي حكيت لنا تعدى هذاك على روح. اي معناها جست معناها هذوكم شبه اسباب معناها. انا عشت صغري محروم معناها، انا واختي هذه ندى اللي نحبها برشا وروحي هذيك راهي بالحق هذيك اختي وصاحبتي ودنيتي الكل وهي تعرف الشيء هذا معناها، غير هاني قلت لك الظروف بعدتني عليها. بعرف حنين خاطر صغرنا كامل عشنا محرومين، امي وبابا طلقوا احنا صغار، هزتنا امي لدار ميمه الله يرحمها معناها، عشنا غادي. امي تجينا مره ولا مرتين في الشهر تطلع علينا كالنهار نهارين وتمشي معناها، لا يزي البومش على روحه من نهارتها ما سالش علينا جمله، نسيناه ونسينا حتى منظروا تو كراها انا واختي ما تفكروش وما نعرفوش يعرضنا تو في الشارع ما نعرفوش. وزيد امي معناها كل جينا نهار ولا نهارين في الشهر ما نشبعوش باه، ما حسيناش بحنانها كامل معناها في البريود هذيك مدة 7 ولا 6 سنين معناها عايشين في دار جداتي لين كبرنا. أنا نقرا بريمير ولا دوزيام اني سكوندير، توفاو جدي وجدتي اللي مربيني، اضطرت أمي أنها تحول بينا من البلاصة هذيك خاطر خالي يسكن غادي وصارت مشاكل وبيناتهم معناها كل شيء. نعرفش أنا صغري كامل عشت محرومة يعني قلت لك منها، وحتى
ماما راني مانيش باش نعرف معها كامل احتراماتي ليك وسامحيني 1000 مرة هاني قلت لك. نعرف يا بنتي، انت تمرمدت وتعبت ونعرف هذا. تلمو الصعوبات اللي عشتها والتمرميد اللي عشتيها على خاطرنا وخدمتك والظروف، معناها انت نعرف مش بإرادتك انك تخلي صغارك زاده كيما هكاك، نعرف الشيء هذا ومعذورة، اما انا وقتها ما كنتش نفهم الشيء هذا. نعرف يا بنتي، وقتها حاسه كان بروح فتره مراهقه وصغيره. نعرف. علاش نعيش بالطريقه هذه؟ علاش محرومه من دون ندادي لا من الام ولا من بو، حتى من بعد كي عشنا مع امي وحتى هي من كثر خوفها علينا كانت صعيبه معانا. الصعوبه هذيك ما كنتش نراها خوف، ما كنتش نفهمها خوف. خيابه انت ترى فيها خيابه مني، اما انا نحبكم انت تعرفين. مش خيابه اما قسوه كنت صحيح. قسوه. امي عاشت بعيد علينا واحنا بعيد. انا فاهمك تو، انت مذنبه ولكن انت زاده ضحيه، انت زاده في جانب تسخف هذه لانه مسكينه. ما نحبش نظهر نسخفه، نحب نوضح حاجه وكا كلامي انا توا. انا توا عايش وضعيتك انت، خاطر ثم اولياء من فرط انه يخدم على صغاره ويكلت على صغاره وامهات وكذا ما يلقاش الوقت لاولاده، الحنان نتاعو ما يلقاش الوقت للحنان. راهو الحنان مش الو اش عملت في الاكزامان، الو انت وين توا، الو جيب الخبز. راهو الطفل مستحق تعنيقه، مستحق بوسه، مستحق خزره في العينين، مستحق اقعد اقف اجي هنا، مستحق حوار، مستحق معناتها السند. انت ضحيه ومذنبه في حق امك ل4 سنين. نقفلوا نحن توا باش تقف اختي انت، واحنا ماذا بينا نلموا الشمل من غير ما تقف انت. يزيك موقفتي يا حياه عمرك. حبيت اكمل لك ما مثال. لا واضح كلامك اختي. تويك باش تقف باش نحلوا الجواب هذايا على الاساس انك انت توا تتحمل المسؤوليه، انت الاخت الكبرى، انت باش تكوني المراه هذه ان شاء الله. انت باش تكون امها كيما الوليدات الزوز اللي عندك ان شاء الله ربي يحفظهم. انت مش بنتها من اليوم، انت امها الحنانه. عندك زوز بنيات تزادوا اليوم، نجاة ونداء. على الاساس هذا تزور امك وتطلع على امك وتشوف امك ايش تستحق، ماهيش طالبه فلوس، طالبه وقفه. موافقه؟ واضح موافقه. اقف مدام، اقف اختي، تفضل. تفضل يا حاج، تفضل يا حاج. سامحني يديك، سامحني. عايشك لا عايشك. يجي ربي يفضلك. ربي يبارك فيك، ربي يجزيك خير ان شاء الله. استغفر الله العظيم يا ربي، استغفر الله العظيم يا ربي. هاي باهي، انا باش نقول لكم حاجه واحده. الله لا يفرقكم. عايشك امين. باش نقول لكم حاجه واحده، تمتعوا ببعضكم. توا الليله ملمومين لهنا، غوزك مش حاطه يد على كتفك، الله لا يحرمك منها اليد هذيك ان شاء الله يا ربي. تمتعوا ببعضكم لو ماكسيموم بوسيبل، لو ماكسيموم بوسيبل، تمتع بها لو ماكسيموم بوسيبل.